بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد نواصل درسنا إن شاء الله في هذه المقدمة الرومية. نعت جلسنا እንግዲህ نعت حقيقي የሚባል አለ ሰበብ የሚባል አለ ከዛ ቀጥለን عطفنا አይተናል عطف የሚባለው እዚህ ላይ ያመጡት عطف النسكن ቢሆን عطف البيان የሚባል አለ عطف النسك የሚባል አለ ተጨርሰን አሁን ደግሞ ተውኪድ እየደረስን ነው ተውኪድ كذلك ተውኪድ لفظي የሚባል አለ معنوي የሚባል አለ ስለዚህ ተውኪድ ባቡ التوكيد ይላል ተውኪድን የሚናገር ባብ التوكيد تابع للمؤكد توكيد የሚባለው ነገር ሙአከድን ይከተላል አሉ في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه على الصاد مؤكد مرفوع ከሆነ توكيدም مرفوع በመሆን مؤكد منصوب ከሆነ توكيدም منصوب በመሆን مؤكد ደግሞ مخفوض ከሆነ توكيدም مخفوض በመሆን مؤكد معرفة ከሆነ توكيدም معرفة በመሆን وتنكيره على لتوكيد نكرة يتأكد لا يتأكد فيه كلام خالف له ይቻላል የሚለው አሉ ፋይዳ ካለው ፋይዳ የሚኖረው ደግሞ مؤكد من محدود ሆኖ توكيد من الفاظ الاحاطه والشمول ሲሆን ጥቅም ይሰጣል ጥቅም ከሰጠ ይቻላል ብለዋል ጀመርና ተخلاص ላይም ይመጣልናል ኢንሻአላህ ለዚህ ለተውኪድ እንጨርሰው እንደስከባቡል በደል ድረስ ይለቅ ويكون بألفاظ مخصوصة توكيد የሚባለው ነገር የተወሰኑ ለፍዞች አሉት አለ وهي النفس والعين وكل وأجمع وتوابع أجمع وهي أكتع وأبتع وأبصع እንግዲህ ተውኪድ የሚባለው ነገር ወደ ሁለት ይከፈላል ብለናል አሁን እሳቸውም እየተናገሩ ያሉ ተውኪድ ማዕናዊ ነው ተውኪድ ለፍዚ ከሆነ ያደቱ ለፍዚ ዳወል ተውኪድ በአቀራር ደረጃ በዋው ተውኪድ አለ ተውኪድ አለ ታኪድ አለ ይላሉ ተውኪድ ካል ምን ወከደ የወከደ መስደር ሊሆን ነው ታኪድ ካል ያከደ ሊሆን ነው ታኪድ ካልንም ያከደ ሆኖ ሐምዘቱን አሊፍ አድርገው ተገልብጣ ተስሂል አድርገው ታኪድ ይባላል አፍሰሁን الأول توكيد የሚለው بمجيء في القرآن لا تنقض الأيمان بعد توكيدها ስለተባለ ቁርአን ላይ ስለተገኘ ተውኪድ የሚለው አፍሰህ ነው ይላል አለዛ በሶስቱም አይነት መቅራት ይቻላል ስለዚህ مخصوص የሆኑ ቃላቶች አሉት ይላል ከዛ መካከል النفس والعين ነፍስና አይን ሚሳሉ ላይ ያመጣልና جاء زيد نفسه او جاء زيد عينه ልንል እንችላለን ባንድ ከመጡ ነፍስ ትቀደማለች ብለናል ካሁን በፊትም ነፍስ ያለችው እንግዲህ ለዛት ስለምትሆን አይን የምትለው ደግሞ ሌላ ስለሚሆን አይን በኋላ ይመጣል ብለናል نزه متأكدባቸው لرفع عليكم السلام ورحمة الله لرفع إرادة المجاز فيما ظاهره الحقيقة إلى ظاهره حقيقة نبر جاء زيد ستل ظاهره من الرد وجاء زيد قالوا زيد راس متى معناتنا من الرد ظاهره هي مهونو ጋር ግን احتمال ሌላም مرجوح ቢሆን ዘጭ ሪሳላይት ላይ ደግሞ የቀራነው ማለት ነው جاء زيد ስትል ظاهሩ ምንድነው زيد ራሱ መምጣቱ ሐቂቃው ይሄ ነው ظاهሩ ግን የሱ መላእክተኛው መጣ ወይ ሪሳላው ደብዳቤው መጣ ወይ ባሪያው መጣ ሊባልም ይቻላል احتمال አለ ያንን احتمالውን ለማንሳት ለመቶ የተፈለገው ምንድነው ለማለት ሐቂቃው ራሱ متبادر اليه المعنى الارجح እሱ ነው የተፈለገው ለማለት ነው በነፍስና በአይን የሚተአከደው ይላል ኩሉ واجمع كل ይሄ ማን من الصرف የለውም وكل እንላለን
وأجمعوا أي النوانم العالمية الجنسية وزن الفعل سلال النزل دقمو ويؤكد بهما لرفع إرادة الخصوص بما ظاهره العموم جاء القوم ستل ظاهره من النبي ظاهره العموم كل ما تم على ابنه جن جاء القوم بمبال إيه معنى الراجح كنو يالا على وجهاتهم متو ويا بزهنيا وجهاتهم متو مالت ياسيزال ይሄንንም احتمال ስለነበረው كلهم ستل ያንን إرادة الخصوص እሱን ለማንሳት ከኩሉና ከኩሉ በኋላ ባሉ ቃላቶች በእነሱ በዛ አይነት መልኩ ነው የሚተአከድባቸው ይላል وتوابع اجمع የአጅማዕ ደግሞ ተዋቢዎች አጅማዕ መጥቶ ሲያበቃ ነው የሚመጡት ማለት ነው ብቻቸውን استقلالا አይተአከድባቸውም إلا نادرا تعريف لا وتنكيره ያላለው معرفة الفاظ والتوكيد كلها معارف ናቸው ይላል معارف ግማሾቻቸው بالعالمية الجنسية ሌሎቻቸው بإضافة معارف ስለሆኑ ነኪራ አይተአከድባቸውም ስለዚህ ነኪራ ምን አይሆንም ብለናል መስአላይቱን ካሁን በፊት አሳልፈናል ነኪራ ማለት ያሸበው አይተአከድም ነኪራ የማን መዝሐብ ነው ብለናል የበስሪ ነው የኩፊ ነው ያለው የማንኛዎቹ ነው የበስሪ ነው የበስሪ ነው የኩፊ ነው ምን የሚሉት ነኪራ ይተአከዳል የሚለው የማን መዝሐብ ነው አይተአከድም የሚለው የማን ነው ነው ያልቃለው ይተአከዳል የሚሉት ማን ናቸው ኩፊዮች ናቸው አይተአከድም የሚሉት በስሪዮች ናቸው زلاي بن هشام እና ابن مالك የማንን መዝሐብ አረጀዋል ብለናል في كثير من المسائل የሚያረጁት የማንን ነው ብለናል የበስሪዮችን المدرسة البصرية ነበር የሚያረጁት لكن في هذه المسألة يماننا رجحوا يكفيوچنا رجحوا وإن يفيد توكيد منكور قبل وعن نحاة البصرة المنع شمل سلازه بحديث تقيت ولا شبه بقى الشعراء والعرب نزه تقيتها رسول عليه الصلاة والسلام فلا رسول سناكر عائشة ما صام شهرا كله إلا رمضان شهرا ما صام شهرا كله إلا رمضان شهرا نكران ومعرفان نكران بكل أكدوت مرض لكنه شاقه أن كيل ذا رجب يا ليت عدة حول كله رجب يا ليت عدة حول كله حول نكران ومعرفان نكران ስለዚህ ሐዲስም ላይ ስለተገኘ ሽዕር العربም ላይ ስለተገኘ ማስረጃ እንግዲህ ሌላ የሚፈለግ ስለሌለ እሱን አርጃህ አድርገው ይሄዳሉ ብለናል ለዝ ወታሪፊ ወተንኪሪ ያላሉት ለዛ ነው ይላሉ ግን አስበህ ወይ ራጅሁ ይሄኛው ስለዚህ ሁሉም ላይ ብታይ ሐውልም محدود ነው حول يتأكدበት ደግሞ لفظ التوكيد ምንድነው الفاظ لحاطة والشمول ይሄኛው ማሳመ شهرا كله شهرا محدود ነው كله ملو من الفاظ لحاطة ስለሆነ ጥቅም ይሰጣል ነኪራም ቢሆን ይተአከዳል ነው የሚሉት ጥቅም የማይሰጥ ከሆነ ሙአከዱ ዝም ብሎ ልቅ ነገር ከሆነ محدود ካልሆነ ይሄኛው ደግሞ من الفاظ الشمول ካልሆነ ወዛ ላይ አይቻልም በማለት ሁለቱም መድረሳዎች ለይገናኛሉ አንድ ይሆናሉ ማለት ነው طيب እንጨርሰዋለን لا نرجع إليه مرة ثانية وهي أقطع وأبتع وأبصع توابع أجمع النزهناتቸው ይላል أجمع መተሰበቃ ነው أقطع أبتع أبصع ማናቸው አንድ ነው የأجمع ማና ነው ይላሉ ሚላዩም አሉ تقول قام زيد نفسه زيد بمن أكدكو نفس بملو
ورأيت القوم كلهم إذا بنفس متأكدوا من سفلقنا وصنا أبرارتنا بكل من سفلقنا وأبرارتنا ومررت بالقوم أجمعين تلال لها جاء زيد متى نفسه راسه ليلا معنى المرجوح هل تفلقم ذات راسه متى مالتنا رأيت القوم كلهم قوما قدي بعد هل تفلقم هلات شون مالتنا ومررت بالقوم كلهم يما جمره في رفعه لا لو مرفوع له نفسه ونصبه لا لو القوم كلهم مجرور لا لو بالقوم أجمعين ينقل أجمعين مجرور نو بلياء نيابة عن الكسرة ودائرة بن أجمع سايقبا سايمتا ليلوچ أيمتم ይላሉ አንዳንድ ጊዜ ተገይቷል ብለናል ውሩዱ የሐድ ذاته اجمع ሳይመጣ በሌሎቹ መተአከድ ከሲር ነው ብለናል في حد ذاته ቁርአንም ሐዲስም ሌሎችም ላይ ስለተገኘ ብዛት አለ لكن بالنسبه اجمع ጋር መምጣቱን ካቆራኘን ደግሞ ካየን ቀሊል ይሆናል ይላል امثله ብዙ ያለይተኒ ኩንቱ صبيا مرضع تحملني الزلفاء حولا أكتع بلوال أجمعن سيامتا حولا أكتع طيب إذا بكيت قبلتني 4 إذن ظللت الدهر أبكي أجمع معناه أن ينتبهون مشتاسو من هذا حولا أكتع بأكتع من أرجع أكد كله سائل مالتنا وأجمع لهم كل يالهم سامر طيب كذا وده يرى ساعات من الناقين باب خبر لمبتدأ محذوف يتلين عنه باب مجمرة نعم باب خبر لمبتدأ محذوف تقديره هذا باب ها حرف تنبيه مبنية على السكون ده اسم إشارة في محل الرفع مبتدأ مبني على السكون باب خبر الخبر مرفوع على مصرفه ضمة ظاهرة باب مضاف التوكيد مضاف إليه والجملة من المبتدأ والخبر مستأنفة لا محل لها من الإعراب باب التوكيد هذا باب التوكيد التوكيد مبتدأ والمبتدأ مرفوع بالابتداء على مصرفه ضمة ظاهرة تابع خبر والخبر مرفوع بالمبتدا على مصرفه ضمة ظاهرة والجملة من المبتدا والخبر مستأنفة لا محل لها من الإعراب للمؤكد اللام حرف جر مبني على الكسر المؤكد مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة الجار والمجرور متعلق بتابع في رفعه في حرف جر مبنية على السكون رفع مجرور به وعلامة جره كسرة ظاهرة رفع مضاف له ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل الجر مضاف إليه مبني على الكسر الجار والمجرور متعلق بتابع أيضا مالتنا بربت أيضا على هذا التوكيد تابع للمؤكد يلون دان تلتلا في رفعه يلون من تلتلا أيضا يسفل لقال أيضا على المسوق ونصبها الواو عاطفة مبنية على الفتح نصب معطوف مجرور بمهن وللمعطوف المعطوف عليه تبعه بالجر على متجر كسرة ظاهرة نصب مضاف والهاء ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل الجر بالإضافة مبنية على الكسر وخفضه الواو عاطفة خفض معطوف تبعه بالجر خفض مضاف والهاء في محل الجر مضاف إليه وتعريفه الواو عاطفة مبنية على الفتح تعريف معطوف تعريف مضاف له ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل الجر مضاف إليه مبني على الكسر وتعريفه نعلق وتنكيرها على ذنب لنا لا ربة المكنات أسلفنا ويكون الواو استئنافية مبنية على الفتح يكون فعل مضارع مرفوع لتجردها عن الناصب والجازم علامة رفعه ضمة ظاهرة وهي فعل من الأفعال الناقصة ترفع الاسم وتنصب الخبر اسمها ضمير مستتر فيها تقديره هو جوازا لله يكون هو وده توكيد مما لس ضمير معرفنا طيب
بألفاظ الباء حرف جر مبنية على الكسر ألفاظ مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهر الجر والمجرور متعلق بواجب الحذف لوقوعه خبرا ليكون نبر لكان إلى لنزلت إن أنتنا عليه ليكون طيب تقديره كائنا بألفاظ ويكون كائنا بألفاظ يكون مع اسمها وخبرها جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب واو استئنافية مخصوصة نعت الفاظ اللال والنعت يتبع المنعوت تبعه بالجر وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره وهي الواو استئنافية مبنية على الفتح هي ضمير الجماعة مرجع بماء في محل الرفع مبتدا مبني على الفتح وعلى السكون التالى بلنا هي النفس خبر والخبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة والجملة من المبتدا والخبر مستأنفة والعين والواو عاطفة مبنية على الفتح العين معطوف تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة خبر بمهن وكل الواو عاطفة مبنية على الفتح كل معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة وأجمع الواو عاطفة مبنية على الفتح أجمع معطوف خبر بمهن تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة ولم ينول لأنه اسم غير منصرف والمانع له من الصرف علتان وهما العالمية الجنسية ووزن الفعل علمية الجنسية أن وزن الفعل ما لا ينصرف على وتوابع أجمع الواو عاطفة مبنية على الفتح توابع معطوف خبر بمهن تبعه الرفع على مطرفه ضمة ظاهرة توابع مضاف أجمع مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف على جره الفتحة الظاهرة نيابة عن الكسرة لأنه اسم غير منصرف للعالمية الجنسية من هذا للعالمية الجنسية ووزن الفعل كتب من دالنا معلوم وهي الواو استئنافية مبنية على الفتح هي ضمير الجماعة في محل الرفع مبتدا مبني على الفتح وعلى السكون أقطع خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة ولم ينول لأنه اسم غير منصرف للعالمية ووزن الفعل وأبتع الواو عاطفة مبنية على الفتح أبتع معطوف تبعه بالرفع ضمة ظاهرة ولم ينول للعالمية الجنسية ووزن الفعل وأبصع الواو عاطفة مبنية على الفتح أبصع معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة ولم ينول للعالمية ووزن الفعل طيب تقول فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة فاعل ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت والجملة من الفعل والفاعل مستأنف قام زيد نفسه قام فعل ماض مبني على الفتح زيد فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة نفس توكيد والتوكيد يتبع المؤكد تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة نفس مضاف والهاء ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل الجر مضاف إليه مبني على الضم والجملة من الفعل والفاعل قام زيد يعلون في محل النصب مقول القول تقول له ورأيت القوم الواو عاطفة مبنية على الفتح رأيت فعل وفاعل والفعل رأي فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير الرفع إلى آخره والتاء ضمير المتكلم في محل الرفع فاعل مبني على الضم طيب القوم مفعول به منصوب علامة نصبه فتاة ظاهرة كل توكيد يتبع المؤكد تبعه بالنصب علامة نصبه فتاة ظاهرة كل مضاف والهاء ضمير الغائبين في محل الجر مضاف إليه مبني على الضم والميم علامة جمع الذكور مبنية على السكون والجملة من الفعل والفاعل رأيت يعلو في محل النصب معطوفة أقول القول بابا ومررت بالقوم الواو عاطفة مبنية على الفتح مررت فعل وفاعل وحد الفعل مرر والتاء ضمير المتكلم في محل الرفع فاعل مبني على الضم والجملة من الفعل والفاعل في محل النصب معطوفة مررت على جار مجرور تنو في لنا فاعل مقول القول بمهم للتعطف على بالقوم الباء حرف جر مبنية على الكسر القوم مجرور بالباء
وعلامة جره كسرة ظاهرة الجار والمجرور متعلق بمررت أجمعين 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 توكيد والتوكيد يتبع المؤكد تابعه بالجر وعلامة جره الياء نيابة عن الفتحة لأنه ملحق بالجمع المذكر السالم والنون عوض عن الحركة والتنوين المفرد لا يدقم تنوين يلم يا مقدر ولن لونه على الزا أجمع منها ونبلنا المفرد سوا تنوين يلو ملن يلا الذي يتنوين عن الحركة والتنوين عند تنلال المفرد منون ما يوم كوانا في فعل النبي معنى نورونه انجي على الزا أصله نبره بلل والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله عليه وسلم